ونربط الاتصال بأستاذ مصطفى الرزرازي أستاذ حل النزاعات الدولية بجامعة سابولو اليابانية. أستاذ الرزرازي أهلا بك. أهلا وسهلا سيدي، ما هي قراءتك لوجود 26 عنصر من البوليزاريو على متن هذه الطائرة، وهذا ما أكدته جريدة برافدا الرسمية الروسية وقناة النهار؟ طبعا في هذا الحادث المأساوي نحن أمام نازلة معقدة فيها شق إنساني لكن أيضا فيها شق سياسي. نعم. لأنها طائرة عسكرية متوجهة حسب المعلومات المتوفرة إلى تندوف، تحمل أعضاء جبهة البوليزاريو، مما يعني هناك تعاون أو دعم جزائري لهذه المنظمة الانفصالية، يدفع بدون شك إلى المسؤولية الجزائرية في تدبير هذا الملف المفتعل، بغض النظر طبعا عن الشق المأساوي. ولهذا القراءة لهذا الحادث هي ذات أبعاد مختلفة. على الأقل في هذا الشق الآن نحن أمام لا أقول دليل آخر لأن الأمر واضح، لكن أمام مسؤولية للدولة الجزائرية في تقديم إيضاحات أظن ليس فقط للمغرب ولكن للمنتظم الدولي، خاصة أننا قبيل أيام بعد صدور التقرير وإثبات تقرير الأمين العام للأمم المتحدة وجود تجاوزات في احترام الشرعية الدولية والاتفاقات التي كان قد عقدها المغرب مع الأمم المتحدة، خاصة بعد التحركات المستفزة التي كانت قامت بها الجبهة في المناطق مع محط النزاع، حيث توجد تحفظات من طرف الأمين العام نفسه، وفي انتظار توضيحات من الدولة الجزائرية. لا يسعنا إلا أن ننتظر كيف ستقدم تفسير لهذا الوجود بالرغم من هذه المأساة ذات الطابع الإنساني المؤلم. نعم، الأستاذ مصطفى الرزرازي أستاذ حل النزاعات الدولية بجامعة سابولو اليابانية، شكرا جزيلا لك لهذه التوضيحات.